لا. نام يا عصفورة ونام يا عصفور. لا، ما يمكنش. غادي تعيشي معنا راه. داكشي اللي كيتبرو. سنة حلوة يا جميل، تشا تشا تشا. سنة حلوة يا جميل، تشا تشا تشا. سنة حلوة يا أركان، سنة حلوة. شكون عنده عيد ميلاد؟ شكون عنده عيد ميلاد؟ دوي، شكون عنده عيد ميلاد؟ تان. اتان؟ لا، ماشي اتان، محمد اركان. محمد هلتان. محمد اركان، شنو بغيتي نجيبو لك في ال cadeau؟ لحم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم يلا دير لنا السالطو، دير لنا واحد السالطو، دير لنا واحد السالطو. واحد، جوج، ثلاثة، oui، bravo. اهلا وسهلا la famille، مرحبا بكم معايا فيديو جديد او نهار جديد. صراحة الله شحال هادي ما درت لكم les vlogs والمشتريات وتقدينا وكانت عندنا شي مناسبة وشي تويشيات. اركان واقف كيشوف فيا. المهم، بما انه l'anniversaire ديال اركان اليوم، غادي يكونوا التحضيرات ديال العيد ميلاد ان شاء الله بحول الله. واخا هو راه داز وهو l'anniversaire كيكون نهار 19، غير انا اجلتو ليه باش تكون العائلة ويكون كلشي. المهم، اليوم ان شاء الله غادي يكونوا التحضيرات ديال l'anniversaire. صراحة ما خلانيش نكمل، قال لك حتى انا بغيت نصور معاك. غادي يكونوا التحضيرات فيهم بزاف ديال المشتريات، وكل عام تنقول صافي هاد العام صافي، داكشي اللي غادي نصايب غادي نشريه، ولكن لا، une fois تكون عندي شي مناسبة ولا شي حاجة كنبغي نصايبو. المهم، دابا غادي نمشي، اول حاجة عندي التقضيه، خصني نمشي نتقدى كاع داكشي اللي خاصني كلشي، واخا انا عارفه غيبقاو ليا التفاتف، ما يمكنش. احسن حاجة كندير اللي هي الورقة وستيلو، فين ما هادي راه عارفين عليا من زمان، اي حاجة كنبغي نتقداها تنقيدها، تندي معايا المذكرة باش هكا تنكون هانيه مرتاحه. المهم، اول حاجة نمشيو نديروه اللي هي نمشيو نتقداو. هو اللي غادي يورينا المشتريات اللي شرينا. شوفوا، انا منين خرجت ما قدرتش نصور على برا، الدنيا عامرة وخصني نمشي من هنا من ليه. يلا ورينا شنو شرينا. حفصة. فين يا محمصه؟ هي. الرضا، اركان تيموج على المحمصه. وشنو اخر؟ هي وهادو اللي شريت لك اليوم سميتهم نجيمات. سيمة. الرضا، وهذاك الاخر اللي حداها شنو سميتو؟ لوز. اللوز. وهادي شنو؟ هادي شنو هي؟ هادي تيتا. les pâtes. les pâtes. وهادي؟ سالية. سعلية. الرضا والرضا، وانت راه الكويدة سعلية. شوفوا داكشي خديتو، راكم عارفين هلا قبل l'anniversaire، وشي حويجات خديتهم هكا للدار. المهم، الزبدة خصني نديرها في الفريغو لحقاش دابت، بغيتها على حساب السفه. قلت ليه عطيني 2 كيلو د السفه، عطاني كيلو. ما فهمتش شكون اللي فيه الغلط، واش انا ولا هو. هادي اولا اركان، هادي اولا. تولا. اولا. تولا. غنديرو بها بيتزا. بيتزا. هنايا خديت كنور. قلت لكم انايا تقديت شي حوايج للدار وشي حوايج بغيتهم على قبل l'anniversaire ان شاء الله. المهم، خديت هنايا كنور، دانون، الطون. ودابا كتعاود هضرتي يا صاحبي. كنور ديال زعفران. سفران. خديت لولدي دانينو. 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 خديت اللوز، هنايا الزبيب. زبيب. ناري شاف ودي كيموت على الزبيب. الشعرية الصينيه، خديت هادو باش هكا نديرو ان شاء الله بحول الله البسطيله ديال الحوت. خديت صراحة الله هذا اول مرة غادي نجربو، ما عرفتش شنو هو، ما عرفتش زعما كيفاش داير، اول مرة غادي نجربو. شنو اخر؟ مايزينا خديت كبيره، شنو غندير بها ما عرفتش. حنيني. حنيني. les pâtes. les pâtes، تعرفوها les pâtes، les pâtes. les pâtes. وهذا؟ هذا لايبي. لايبي. وهذه؟ روز. لا، تيشا. سيسا. انا راه عندي الداه تيسا سميتها. سيسو. سيشو، تيشا، شينوي شينوي، انت شينوي. شنو اخر؟ وخديت خلاص، خديت هذا العصير هذا، عجبني ال packaging ديالو. عصير. داكشي عجبني هذا style ديالو. واخا غنحطو، بغيت بحال هكا نديرو في البيفي ولا شي حاجه. المهم، خديت منه جوج. جوج سميت جوج لعيبات هما كمان الخميره هذه زدتها هنايا. الثومه الثومه. ثومة. خلاص، هنايا خديت السكر glacé، خديت هذه فيها كيلو على قبل باش نديروها السفه وفي نفس الوقت نديروها بسطيله حلوه. او سنيده ماشي محمصه. صافي خلاص، هنايا هادشي بغيتو على حسب العشاء. الحامض مصير، الزيتون، هنا الدجاج اللي غادي ندير سميتها بسطيله. هذا قلت للمول الدجاج يسلخو، حيدي ديك الجلدة وداك الشيء ما عندي ما ندير به، ما عرفتش غنحيدو. خلاص لاله انتي مولات الخير، هذا الدجاج اللي غادي نحطوه ان شاء الله بحول الله، حيت انا عندي الدجاج وعندي السفه. شو وشافت الدجاج شافتو. عندي ليه دابا الحامض والملحه باش نغسلو مزيان، عندي ليه سكينجبير. المهم راكم عارفين بلا ما نقول لكم كيفاش تغسلوا الدجاج، ولكن قبل تمشي نرتاح هي الاولى عاد نجي نكمل. لا داكشي اللي خديت عند مول الدجاج حتى هو خضار، زدت عنده الخس، البنان، شي خيزو تما وشي لعيبات. صافي هادشي اللي كاين زوين. دابا غيبقى يعاود داكشي ما شاء الله اللهم بارك. قول اعوذ برب الفلق، يبقى يعاود كل حاجة دابا بوحديتها. ما كاينش نعمان ولدي مشى بحالاتو. دوش. مشى يدوش، مشى نعمان. باش دوش شابان. باش يدوش بشابان. صافي خلاص، هنايا كاين البيض، خديت بلاطو ديال البيض. شنو اخر؟ هذه الكبده اللي تتجي مع الدجاج. وخلاص انايا خديت الكبده بوحديتها. مول الدجاج تلقاو عنده الكبده بوحديتها تتعجبها لان تنزيدها. انا القلوبه ما تنحملهمش تنحيدهم ليها. نصور لك هذيك، يلا وريها ليهم. انا صورتها لك، يلا وريها ليهم. شوفوا اركان عندهم حمصه وشنو اخر؟ جبت لي صراحة نسكنو هذه ونسكنو هذه، وعنده نجيمات. نجيمات. ديال من؟ ديال اركان. صافي. حيتو لاباس عليكم؟ كي صبحتو؟ بانوا لي الهام الدجاجة تصبحوا مزيانين، تكلاصاو مزيان. عمركم شفتوا شي واحد فايق على الدجاج؟ راه ما يمكنش، راه جيتي تطلع عليهم. خواتاتي. خواتاتك، خواتاتي، خواتات الدجاجات هي فلوسه. المهم البنات صباح الخير عليكم، هذا هو النهار الثاني. صراحة الله فقنا مسخسخي اوجهنا يبان لكم التعب. شحال. حالتنا حاله. شنو درنا البارح؟ شنو درنا؟ شنو درت انا؟ درت انا اللي درت الدجاجات خواتاتي خشيتهم في الفريكو. خشيتهم في الفريكو تكلاصاو تجمدو، بقيت نقي على سعدي وعدي. داكشي درناه في الفريكو مشرمل مقاد الكويدات. احسن من الدجاج مشوي. ايوا شتي الكويدات داكشي كامل هنايا حتى اللور راه باقي عامر. صافي انا بغيتهم يتكونجلاو حيت مازال غيشدو الطريق، مازال هما غيشدو الطريق، غيشدو الطريق، هما ما غيكملوش معنا الطريق، يشدو الطريق ياك باش نشد الطريق والو. هما غادي يشدو معنا الطريق. وفي راسك المفاجاة الكبرى اننا باقي لينا خصني نمشي نتقدى مع بونبير مع الصباحات، مازال عندي شي تويشيات خصني نمشي نتقدى. واليوم شنو درتي ليا؟ انا نمشي بلاصة ماما. لا لا انت تبقاي مع اركان ونمشي انا وماما حتى نجيو. صافي هاتي ما يمكنش هي دابا غير ما تقولهاش خرج تقدى، عاد تنبقاو حنا تندورو بحال العرب. ايوا هذا هو النهار الثاني. ايوا غادي نبارطاجي معكم خفا زربان اشنو خدينا اليوم ان شاء الله. خدينا سيبيا ولا ما عرفتش شنو كيقولوا هذا العجب، خدينا الكروفيت، وانا من عشاق السردين كنموت على شي حاجة سميتها السردين، ما يمكنش نمشي عند مول الحوت وما ناخذوش هذاك. خلاص غادي نديرو فريغو. ايوا هادشي دابا غادي يتنقاو داك اللعيبات صافي. ولكن اليوم هو النهار مطنطن، نهار سخون، دابا خصني نحيد كل حاجة بوحديتها ونغسل هادشي. هنايا خلاص خدينا الورقة ديال البسطيله. صراحة هاد مول البسطيله، هاد مول الورقة البسطيله كتمشي كتلقاي عنده واجدة. دابا خاصني نصايب غير الحشوه، ولكن حتى انا رتاح حيت عيانه مسخسخه، نقاد غير الحشوه باش هكا نعمرو. عرفتي راه باقا سخونة، شوف والله حتى طايبه. خدينا هنايا ال papier serviette بحال هكا على قبل طبيصلات. وخلاص هنا حتى نوريكم الثيم اللي غادي ندير ليه ان شاء الله بحول الله. ما يمكنش شوفوا حالتي كي ولات بالجزره، عرفتي راني تسخسخت ديال بصح والله العظيم. عرفتي فاش كنمشي انايا للسوق ما كنبغيش نبقى هازه التليفون ونصور وهادي، كنتكشتر وهز الميكات وسول هذا وسول هادي وشحال وشحال. وبعدا غير باش مشينا حيت صراحة الله. نسيت قدينا عنده داكشي ديال l'anniversaire. اول مرة غادي نمشي لعندو، وبقيت كنقلب انا واختي، كندورو من هنا وندورو من هنا وندورو من هنا وندورو من هنا. ايوا واخيرا لقيناه، ولكن ما لقيناش داكشي اللي بغيت. داكشي كاع اللي لقيت انا ما لقيتوش. صافي، وخديت غير داكشي اللي كاين، نعديو هكا وهكا وصافي. ايوا دابا نمشي نحيد حويجاتي ونبرك عاوتاني على هادشي، نقية باش نحيد كل حاجة نردها لبلاصتها. نصور لكم ولكن العجاج، الدخان، العجاج، العجاج، عييت، العجاج نيت. شوفوا، انا كل عام كنقول ملي يكون عندي l'anniversaire غادي نشري داكشي، وعاوتاني كل عام كيخصني نصايبهم عاوتاني بكل حب. الله، ريحه الدجاج. المهم هادو غنصايبو بهم واقيلا اما بريوات اما بسطيلات، ما عرفتش. المهم شي حاجة. حنا بجوج دجاجات ولينا بوحده ونص، نص كلاتو هي. ديتي اختي بشويه. جيبي لها خبيزه امي تاكلو، جيبي لها غاش خبيز. عطيني امي خبز. اه، داكشي واحد الريحة. شهي. اوه يا سلام، شوفوا ما كرهتهاش انا، بسطيله كبيره. لا، عطينا الخبز، ندير هادشي في الخبز. ولا على بالخبز، عرفتي بسطيله كبيرة هكا والعسولات الله. واللويزات. هذاك. واو. هذاك. هذاك مقرمش. لا، شنو؟ مقرمش. شنو هو؟ السكر راسي. واو. من واو. هذيك قش. يا سلام يا سلام سلام. المهم حنايا راه سالينا، سالات لينا دادن هاد الدجاج. شوفوا، انا بقوة العيا والتسخسيخ ما بقيتش كنعرف عيش شنو من كنقول. الماكلة صراحه، انا صح انا كنقب. انا كنقب المالح وهي كتنقب. نقب كلشي ما تفهمش. انا كنقب المالح وهي كتنقب الحلو. كنقب كلشي. انا ما تنقدرش على شي حاجة حلوه، ما تنحملهاش. ولكن راه هادشي راه مازال ما كملناهش كامل، مازال خصو شلا وشلالي. باقي. اذا انتيا ملي غنسالي غتعمري لنا بسيطله. ناكل لكم بسيطلات. غنشوفوا شكون اللي غادي يعمر احسن بسطيله. لا، عطوني بريوه. شوفي. داكشي اللي كيتبرم على ريحه. شوفوا، ما تقولوش كنكذب عليكم. شوف اش كدير، شوف اش كدير، ما يمكنش. وبركة غادي تتقهمي، ولكن عرفتي كي جات. شوفوا، اللي حامله تسمح لينا. بنين. تسمح لينا، بنين وفيه الفيتامين دعاء. لا ولا شحال ما كنحمل نضيع. الله الله. ها ها. بارك جمالي. ايوا المهم اخوتي، هذه هي التسخيره 112. ما يمكنش، عرفتي واحد الشعاع، واحد الحراره، واحد الشموشات. هنينا اختي. لقيتوني دابا غادي نمشي عند مولات الحلوة باش ناخذ الحلوة ونمشي ناخذ الاركان، شي تويشيات خاصيني باقي. صافي، ومازال عندي السخره، والمشكلة خصني نرجع باش نصايبوا هذوك البسطيلات ودوك اللعيبات وداك الشيء. صايبنا غير الحشوه وخرجنا، خلينا داكشي على ما يبرد زعما. تا تا تا، سنة حلوة يا أركان، تا تا تا، سنة حلوة يا أركان. فوق ما كنخرج نسخر ونجي تيقول لي جبتي لي شي حاجة. اوف، شنو طفيتي الشمع؟ ندير اوف اوف شميعة. شنو جبت لك؟ شنو جبت لك دابا معايا؟ حلوة. اش بغيتي نعطيك؟ اش بغيتي نعطيك؟ طا. عطيني مشكا نتكا. شوفوا واش داير ليا في الصاله، شوفوا الالعاب، الطوموبيلات. ولدي ان شاء الله غيكبر غتولي عنده la maison، ياك اركان؟ ديال الطوموبيلات، وغتعطيني احسن طوموبيله ديالي بوحدي. ديالي انا. ليلي. اه، ديالك. اخوتي راه ما يمكنش، راني عييت، خصكم دابت ديال بصح. اقسم بالله، عرفتي شحال صعيبة تكوني كتمشي تسخري. صراحة الله معايا اختي، الله يحفظها ليا ومعايا خواتاتي، ولكن تمشي تسخري وتجي وتقادي ونتعاونوا، ولا عرفتي عييت، ظهري ضرني. المهم دابا راسكم البيتزا نسيتها، راه مدخلها في ال programme ولكن نسيتها، زعما ما نعجنها. ايوا اختكم يلا طفات عليها الشمعه. المهم عجنتها هنايا، كندير النص ديال الكمية حتى كتخمر مزيان، عاد كنزيد الدقيق وداك الشيء وكنخليها تخمر. صافي، هادشي اللي كاين وخلاص. هنايا كاينين البريوات، هادو البريوات ديال الحوت، صراحة الله جاو واعرين، ناضيين، مفينين، مقادين هما هادوك. كنقول زعما كل عام غنشريهم، ولكن فاش كتكون عندي شي مناسبة نتوما عارفين كنبغي نقاد شي حاجة ديال الدار، شي حاجة تكون زوينه. المهم كيعجبني تكون شي مناسبة عندي نقاد داكشي بايدي. والله العظيم كيعجبني هذا ال plan هذا واخا كنعيا. ايوا خلاص، راه حنا درنا منهم كميه، غير بغيت ن partager معكم هادو. شوفوا لي كيجيو. حاجة اخرى نقول لكم علاش دهناهم، لحقاش تنطيبوهم، تنشمعوهم باش منين نديروهم في الفريغو ونخرجوهم، داك اش كيقولوا ليه، داك البخار ديال الفريغو ما يفزقهمش، فهمتوا؟ داكشي علاش كتشمعوهم. خلاص، الطاوه الاولى ها هي راها تشمعات. هذه بانت ليا راها واقيلا غنتعشاو بهاد الليل، ما فيهاش. تشمعات، غنخليهم تيبردوا عاد نجمعوهم في بواطه، حيت مازال غادي يشدوا الطريق، فهمتوا؟ حيت l'anniversaire ما غاديش نديرو في الدار عندي، داكشي علاش. صباح الخير وصباح النور عليكم. لا لا، اليوم مش كنقولوا لا انتك على الحاله، صافي، ماشي بحال البارح والبارح. انا عندك طاقة. كنت عندي الطاقه، عندي الجهد، حيت صافي اليوم الاخر الاخر. اليوم غادي تعيشي معنا راب. المهم ما partagيتش معكم المشتريات ديال البارح، حيت انا منين كندير التحضيرات ديال l'anniversaire وانا مشتريات مشتريات مشتريات، ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. هنايا خدينا البارح خدينا الحلوه، وخاصني نمشي باش خديت العصير وخديت المراضه وخديت الحليب وخديت دوك توشيات كاع اللي باقي خاصيني، داكشي باش غنديرو العصير ان شاء الله. غنبان لكم كلشي هادشي واجد هنايا. جمعت كل حاجة في الصيكان، حيت كي قلت لكم انا l'anniversaire ما غاديش نديرو في الدار، ما نديروش هنا، نديرو واحد البلاصة ولا عرف ديك البلاصه، كتبها لي في ال commentaire. شنو باقي خاصني نمشي نشري؟ خاصني باقي شي تويجيات نمشي نشريهم مازال، ونجي عاد غنكمل كلشي، عاد نشد الطريق ان شاء الله. Batterie très faible. لا راه خوتي، راه ما يمكنش كيفاش كنخرج وكيفاش كنرجع من الزنقه. كانوا خاصني بزاف ديال التويشيات خاصني ناخذهم، وفراسكم باللي تقديت كلشي، واخر حاجة نفكر فيها هي شنو غادي نلبس. ما يمكنش، مع دايرة ليه thème ديال سبايدر مان، قال لك والو بغى الضمان، هو الضمان عنده هو سبايدر مان. ايوا صافي، صراحة الله يعني خدا لي واحد اللبسه كتحمق، كنت غادي ناخذها انا ولكن جات فوقيتها كتحمق. نوريها لكم، راكم عرفتوا ال thème ديالاش. شوفوا ليا عرفتي، غزاله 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 ما شاء الله. راكم عارفين دابا الصيف هذا وخلاص l'anniversaire اختي جاية في الصهد، الصهودات، داكشي علاش شوفي فيها الشويرات ديالها كيحمق، وفيها تيشورت، عرفتي غزاله غزاله غزاله، حمقاتني. ايوا خلاص، انايا بغيت ندير زعما شي thème اللي يكون زعما نلبس شي حاجة اللي تجيني مع ال thème ديال ولدي، وما لقيتش وقلبت حياط مياط، ما خليت فين قلبت على شي كسوه شي حاجة شي والو. داك انا ذوقي اصلا، انا ذوقي صعيب، ذوقي خيب، ما كيتعجبنيش اي حاجة وما كنبغيش نلبس شي حاجة شاريها كلشي لا لا. ونسيت انني ما ن commander مثلا شي set اولا شي حاجة، شي كسيوه ولا شي لعبه ولا شي حاجه. صافي، خصكم مبرطه واحد شويه. خديت واحد جوج ديال les ensembles، واحد في ال noir، زعما راه ال noir بحال سبايدر مان، واخا هو فيه الاحمر والابيض وال bleu هذا، ولكن جاي زوين. وخديت بحالو نيت في البيج، هانتوما واحد في الكحل واحد في البيج، وما لقيتش مازال. هادو جاوني زوينين وانتكين داكشي، هادو بالستريولات. ايوا على سعدي ووعدي، ومشيت خديت ليهم الفولارات. اختي شوفي ليا، شوفي ما كاين ما، ولكن هاد اللون اللي خديت اول مرة غادي نديرو. بلاكار كامل ديال الفولارات ديالي ما عنديش روج. ويلي لا، خديت الاحمر، خديت الاحمر يا لالا ويا لالا. شوفي ليا عرفتي هاد الاحمر مع شي ميك اب ويجي مع شي rouge à lèvres الاحمر، واو. شوفوا انايا راه وجهي تعبان مستريسي بزاف دابل. شوفوا هاي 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 حمقني. جا زوين. وخديت خلاص لهذاك البيج، كوني كان ما عنديش نقولو عندي، ولكن خديت هذا عاوتاني في هذا ال design هذا، فيه. سميت هذا اللي خديت انا دابا، فيه الموطار، فيه القهيوي، فيه البيج، جا زوين، فيه noir. المهم جاني مع هذيك البيج. كوني كان ما عنديش نقول عندي بحال هذا الموديل هذا، فيه تا هو القهيوي وداك الشيء. المهم غيجيني حتى هو مع داك التوشيه، ولكن اختي الجديد. صافي، عام جديد، حوايج جداد، صافي خلاص. انا ما غاديش نلبس زعما talon، داك الشيء عندي ولكن ما غنلبسوش، ما يجيش اصلا. يجي مع شي صنداله plat باش هكا نقدر نتحرك ونتسخر ونقضي الاغراض. ايوا، وخديت عاوتاني، خديت لانا في ال bleu وخديت ديك happy birthday في الغوج، جات زوينه. وخلاص ال pack غنوريه لكم حتى هو. ايوا، دابا بقات لينا اخر حاجه، هو الحلاق. فين جينا اركان؟ حلا. شنو غادي تحيد؟ شنو تحسن الشعر؟ لا. هنايا وهنايا. نايا. هنايا وهنايا. وشوفوا دابا قبله، شوفوا متركن زعما راه بعقلو ها. بين. يلا زيد عند الحلاق، هبط عند الحلاق. لا ما يمكنش هادشي. حنا عندنا عيد ميلاد. اه والله، كل زوج. شي عندنا العيد، شنو غيكون عندنا؟ ما يمكنش. نام يا عصفورة ونام يا عصفور ونعسو. باقي كاع ما وصلنا. أكان أكان. صافي اخوتي، غير من ال comptoir غيبان لكم انا فين كاينه. ايه نعم لاله، جينا المزرعه. المهم ما صورت لكمش بزاف ديال التويشيات هادو من طور الاستعدادات والتحضيرات ديال l'anniversaire. جينا قبيلة وضربنا واحد التماره، انتي مولات الخير، ولكن ماشي مشكل. غسلت المعينات، خليتهم هنا كينشفوا، اللي غادي نديرو فيهم غدا ان شاء الله، المملحات ودوك اللعيبات وداك الشيء كاع. غسلت هذوك اللعيبات باش ندير فيهم الحلوة. شوفوا هذيك اللعيبة كتضحك. صافي، مسحت هذا ال comptoir باش هكا نخليه غدا ان شاء الله موجود، داكشي كاع اللي صايبنا نحطوه هنايا. ايوا خلاص، ال congélateur درنا فيه الموناضه والماء والعصير. مازال حتى الغدا عاد غادي نطحن العصير ان شاء الله، ال mangue وال avocat. ها هي، شوفوا ما تديوش عليه، لبست ليه شي فوق شي لحقاش كاين البرد. شوفوا، لا ما غنسدش ليك انا على صباعك، لا ما نسدش ليك على صباعك. كنت ملبسه ليه التيشيرت من هنايا والبرد. صافي، حليت الشنطة ويبان لي هذا ولبسته. سباعي. السلام عليكم، السلام عليكم. ما سديتش عليك على صباعك اركان. يلا قول لهم صافي، بسلام عليكم، تصبحوا على خير حتى الغدا ان شاء الله، ونشاركوا معكم هنا في الكاميرا في التليفون. قول لهم بسلامه. سما. قولوا لي حتى الغدا ونبارطاجيو معكم العيد ميلاد. قولها لهم عيد ميلاد. ميلاد. ديال من؟ يحيى لكن. ايوا صافي، كلكم هبطوا الكومونتيرات وقولوا ليه عيد ميلاد سعيد هاكان. لكن. كاملين. تاني. قول لهم كنبغيكم قد السما. أني. يلا bye bye، دير لهم bye bye.